أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد النبي الرحمة نبي الرحمة نبي الرحمة وكاشف الأمة وكاشف الأمة ومولى النعمة محمد وآله وصحبه وبارك وسلم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار بحرمة سيد الأبرار يا رب العالمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم ثبتنا على الإيمان رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم رب اغفر وارحم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم ثبتنا على الإيمان لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا أرحم الراحمين وأنت خير الرازقين ألحقني بالصالحين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا أرحم الراحمين وأنت خير الرازقين ألحقني بالصالحين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا أرحم الراحمين وأنت خير الرازقين ألحقني بالصالحين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين اللهم صل على محمد النبي الرحمة نبي الرحمة نبي الرحمة وكاشف الأمة ومولى النعمة محمد وآله وصحبه وسلم ما شاء الله رمضان शदीद बारिश और ज़्यादा बारिश और मक्का में अल्लाह पाक प्यारे महबूब के सदक़े आलम इंसानियत से इस बारान रहमत में इस बीमारी को दूर फरमाए प्यारे महबूब के सदक़े आका अलैहिस्सलाम की तमाम उम्मत से अपना लुत्फ़ व करम फरमाए तमाम परेशान हालों की परेशानी को दूर फरमाए तमाम मुसीबत की मुसीबतों को दूर फरमाए या इलाही प्यारे महबूब रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में तमाम बीमारों को शिफाए कामिला आजिला अता फरमा आलम इंसानियत से इस मूज़ी मरज़ कोरोना से जान छोड़ा मेरा मालिक आका अलैहिस्सलाम की मग़फ़िरत रहम करम फरमा प्यारा महबूब की मग़फ़िरत रहम करम फरमा प्यारा महबूब की मग़फ़िरत रहम करम फरमा तो गफ़ूर रहीम मेरा मौला पूरा बीते اللهم صل على محمد النبي الرحمة نبي الرحمة نبي الرحمة وكاشف الأمة ومولى النعمة محمد وآله وصحبه وبارك وسلم